شهر عظيم قد تسامى قدره وعلى رباه تنزل القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نواصل في حلقاتنا الرمضانية حول النفحات التي يتعرض لها الإنسان في هذا الشهر المبارك من غايات وحكم ومقاصد وثمرات، ونحن نمضي في هذه الحلقات والشهر يمضي، وها نحن قد دخلنا في 20 ودخلنا في الثلث الأخير من شهر رمضان. ولا شك أن الثلث الأخير له دائما طعم خاص وله مذاق خاص، والثلث الأخير من الليل هي لحظة تجليات وتنزل الرحمن جل جلاله إلى السماوات الدنيا نزولا يليق بجلاله سبحانه وتعالى. وفي هذه اللحظات يتعرض الذين يصلون قيام الليل إلى نفحات الرحمن جل جلاله عندما يقول: هل من سائل فأعطيه، هل من داع فأجيبه. وكذلك نحن في هذا الشهر المبارك نتعرض لنفحات عظيمة في العشر الأواخر، هذه العشر التي هي نهايات السباق. لكل سباق ولكل مضمار لحظة من اللحظات تشكل لحظة فارقة في المسار، فإما أن تكون من المهزومين وتخرج من دائرة المنافسة، وإما أن تكون من أهل السباق في النهائيات كما هي الحالة المعروفة عند أصحاب الرياضة وكرة القدم، فمن تهيأ للنهائيات فقد فاز. ولكننا نحن وإذ نتكلم عن شهر رمضان ونتكلم عن العبادة والنوافل ونتكلم كذلك عن الصيام والقيام، فإننا نتكلم تماما عن مضمار آخر وهو المضمار الأخروي، ونتكلم عن فوز آخر وهو الفوز الأخروي، ونتكلم كذلك عن معنى خاص في العلاقة، ليست علاقات مادية وليست علاقات بينية أرضية، ولكنها علاقات بين الخالق والمخلوق. هذه اللحظة التي تشكل إما أنك فزت وإما أنك خسرت، إنها العشر الأواخر أيها الإخوة والأخوات الكرام. فكما أخبرت عائشة رضي الله عنها في حديث مسلم قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر أيقظ أهله وأحيا ليله وشد مئزره عليه الصلاة والسلام. وفي ذلك دلالة على أن النبي صلى الله عليه وسلم يجعل العشر الأواخر فيها خصائص مختلفة عن بقية الخصائص. فهو وإن كان النبي صلى الله عليه وسلم الحال واحد بالنسبة له، فقيام الليل بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم هو واجب سائر السنة وليس مثل بقية المسلمين، لأنه يرجو المقام المحمود عند الله سبحانه وتعالى، وهذا المقام يتطلب منه أن يكون شاكرا لله سبحانه وتعالى. وكذلك الذين يريدون أن يكونوا من أهل الشكر في هذا الشهر المبارك فيجعلون للعشر الأواخر معنى خاص، فليست الوضعية هي ذات الوضعية التي نعرفها، أنك والله تأتي أحيانا تدخل في مع الإمام ركعات معينة، لا، العشر الأواخر الوضع مختلف. فالعشر الأواخر يقول فيها النبي صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له، ومن قام ليلة القدر أيضا غفر له. هنا نلاحظ، مع أني سأفرد إن شاء الله ليلة القدر بحديث خاص، ولكن في العشر الأواخر هنالك ميزة مهمة جدا، وهي أن العشر الأواخر خبأ الله فيها هذه الجائزة العظيمة، خبأ الله فيها الليلة المباركة، خبأ الله فيها ليلة القدر، هذه الليلة التي سنظل نبحث عنها ونتحراها كما كان السلف يفعلون. والتحري كأنما أنت هنالك شيء مخبوء تريد أن تبحث عنه لأنه ثمين، ولا تحاول أبدا أن تضيع أي لحظة من لحظات العمر وأنت تسعى في هذه العشر الأواخر. إذن أيها الإخوة والأخوات، نتهيأ جميعا للانطلاق في هذه العشر الأواخر لنكون بإذن الله سبحانه وتعالى من أهل الاعتكاف في هذا الشهر. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر تلمسا لهذه المسألة،
تلمسا لليلة القدر، ودخولا كذلك في العبودية التي فيها منافسة وفيها سباق. أيضا في العشر الأواخر لا بد أن ندرك بأننا لسنا في العشر الأول ولسنا في العشر الأواسط، ولكنها في العشر الأخيرة التي يجب أن نكون فيها من أهل الفوز. والفوز في كتاب الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة والأخوات الكرام قسمه الله في كتابه إلى 3 أقسام: الفوز المبين، وهو ذاك الفوز الذي يخرج فيه الإنسان من النار بغض النظر دخل الجنة أو لم يدخل، يعني من كفي جهنم فقد فاز فوزا مبينا، هكذا في سورة الأنعام. وكذلك الفوز الكبير، وهو أن يدخل الإنسان الجنة بغض النظر عن تفاصيلها، وبغض النظر بعد ذلك هل نال الرضوان وهي رؤية الله تبارك وتعالى أم لا. فالدخول إلى الجنة بمجرد دخولك الجنة فقد فزت فوزا كبيرا. إذن الفوز الأول خروجك من النار، الفوز الثاني دخولك إلى الجنة، الفوز الثالث وهذا الذي يتسابق إليه المتسابقون ويتنافس فيه المتنافسون، وهو الفوز العظيم. هذا الفوز الذي فيه تجري الأنهار. معظم الآيات في كتاب الله، آيتين في كتاب الله تتحدث عن الفوز المبين، وآية واحدة تتحدث عن الفوز الكبير، بقية الآيات تتحدث عن الفوز المبين، كأنما الله يقول لنا ارتحلوا واسعوا وجدوا واجتهدوا لتنالوا الفوز العظيم، ليس الفوز المبين فقط أن تنجوا من النار. بعض الناس والعياذ بالله يريد أن يتعامل مع الله كما يتعامل في حياته البسيطة هذه، فهو راضي دائما بنتيجة المقبول ونتيجة الجيد ونتيجة الحسن، ولا يسعى إلى الامتياز ولا يسعى إلى التفوق ولا يسعى إلى أن يكون من الأوائل. يقول لك والله يا أخي أهم شيء نحقق النجاح، هؤلاء شيء. لكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول اسألوا الله الفردوس. فلا بد أن تهيئ نفسك أخي وأختي المسلمة، أن تهيئ نفسك للسباق في هذا المضمار حتى تكون بإذن الله سبحانه وتعالى من أهل الفوز العظيم الذين ينالون الجنة وينجون من النار. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. لكن هذا الفوز الذي نريده هو الفوز العظيم الذي يكون فيه رضوان من الله أكبر، أن تكون فيه رؤية الله، أن تكون فيه الحسنى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وهذا لن يكون للمتكاسلين ولن يكون للعصاة ولن يكون للذين رضوا بالدون في حياتهم، ولكن يكون لأولئك الذين يخشون حسرة السباق. كانت هنالك جارية لخالد الوراق، وهو أحد العباد الزهاد في التاريخ الإسلامي. كانت له جارية كثيرة التعبد، كثيرة البكاء، كثيرة التحسر على دنياها، يعني في دنياها وهي ترجو ما عند الله. فدخل عليها ذات يوم وجدها تصلي وتتعبد وتبكي، فقال لها مخففا عنها: إن الله يرضى بالقليل من عباده فهون عليك. قالت: يا خالد، لاحظوا هذه الجارية، ليت عقول المسلمين اليوم تكون كعقول تلك الجارية، هممهم تكون كهمة تلك الجارية، أرواحهم في الشوق إلى لقاء الله تكون كتلك الجارية. قالت: يا خالد، والله إني لأؤمل في الله آمالا ما لو وضعت على الجبال لأشفقت من حملها، وإني لأثق في كرم الله ما أعلم أن فيه مستقاة لكل مستقيت بالله أن يعفو عنه ويغفر. إذن أنا أؤمل في الله وأخشى عذاب الله وأعلم أن الله غفور رحيم، ولكن يا خالد من لي بحسرة السباق. انظروا إلى من لي بحسرة السباق. فهي تتصور تماما أن النهايات دائما فيها حسرات عند السباق. لاحظوا عندما يكون هنالك أمثال فقط لتقريب المعنى، هنالك فريقان يتنافسان في كرة القدم، الفوز النهائي، مباراة النهائيات كما يقولون، تتنافس فيها دائما مجموعتين أو 3 أو 4 تنافسون إلى الفوز باللقب الأول. هنالك لحظة من اللحظات يكون الفريق متقدم جدا، ولكن في لحظة دقيقة واحدة تحدث الفارق فيتقدم عليه الفريق الآخر. هذه هي التي ببساطة نسميها حسرة السباق. فقالت: من لي بحسرة السباق؟ قال: وما حسرة السباق؟ قالت: غداة الحشر. لاحظ، تخيلت الموقف، غداة الحشر إذ تنافس المتنافسون وتسابق المتسابقون وجد المجدون، فوالله ما سبق مقصر مجدا ولو كان يحبو المجد حبوا. يعني تقول والله في هذا السباق وهذا المضمار إذا ركب الأبرار نجائب الأعمال وتسابقوا إلى الله في الصراط المستقيم، فتلك اللحظة
والله لا يسبق المقصر، لا يسبق المجتهد، ولو كان المجتهد يحبو حبوا فالمجتهد دائما هو المجد، هو الذي يسبق. هذه اللحظة سمتها لحظة لحظة حسرة السباق. كيف إذا تنافس المتنافسون وتسابق المتسابقون وحلت الرواحل أمام الملك الديان وفاز المحبون المشتاقون إلى ربهم وكانوا على تلك المقدمة، وكنت مع المتأخرين والمذنبين والخائبين. إذن هذه الفتاة، هذه الجارية تصور لنا هذه العشر الأواخر أنك يجب أخي وأختي المسلمة أن تجعلها لحظات فارقة، تجعل ربما تكون مقصر في الأول، مقصر في الأواسط، ولكن اجعل هذه تعوض بها ما سبق. وبعض أهل السباق في سباق الخيل تحديدا بعضهم يدخر قوة حصانه ليكون في اللحظات الأخيرة قد سبق الذين سبقوه من قبل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل السبق، ونسأل الله أن يتقبلنا عنده ونحن من أهل السباق وأهل الفوز العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر عظيم قد تسامى قدره، وعلى رباه تنزل القرآن.